عادت حليمة إلى عادتها القديمة. الإعلام الجزائري والتونسي يبدو غارقا في الصراخ بعد خيبة أمل تونس وفشلها في المباريات. وحتى الجزائر رغم نجاحها في مبارياتها لم يسلم الإعلام من حالة الشكوى المستمرة. السبب الحقيقي ليس المباريات نفسها، بل نجاح العرس الأفريقي الذي حاولوا تشويشه وفشلوا. كل الاتهامات بالتحكيم أو التلاعب في القرعة هي مجرد أعذار تعكس عدم قدرة تقبلهم للواقع. المغرب خطط وعمل واستحق نجاحه، بينما البعض فضل البكاء والاتهامات بدل الاعتراف بالنتائج. العرس الأفريقي نجح والبطولة كانت فرصة للجميع، لكن البعض اختار أن يظل عالقا في الغيوم السوداء بدل مواجهة الحقيقة.